L'histoire، كريم بالقاسم، العقيد شعباني، محد بوضياف عاش في المنفى ومن بعد جابوه قتلوا عشاشه. نعطيك امثلة بزاف. نزيدك مثال على صنصال. صنصال يعني فضيحة من العيار الثقيل، فضيحة. نعرف مثلا مجاهد الاخضر بورقه سجنوه في 2021 2022. نعرف حكيم دبازي، بالك انتم ما سمعتوش به، معارض، دار منشور، partagea منشور تاع العربي زيطوط، داو سجنوه، توفى داخل السجن، دخل السجن توفى. وين الانسانية تاعهم؟ الانسانية مع اللوبيات اللي تضغط عليك برا، الانسانية ما كاش لداخل مع الشعب. يسمى احنا نولوا نروحوا للاتحاد الاوروبي باش يضغط على الجزائر، يسمى نولوا هكا. وكي تروح للاتحاد الاوروبي يقول لك انت راك تامر علينا. وين نروحوا دوكا؟ مثلا انا حاب ن répondi على محمد تجديد، حاب ن répondi على عبد القماري. هنا على بالنا بلي كاين القمع، حريات ما كاش. نروح للاتحاد الاوروبي، نروح لمنظمة حقوق الانسان باش يطلقوا محمد تجديد. تسمى هكا، سما حتى يضغطوا عليهم الشوكر تاعهم باش تعرف باللي الجزائر مازال ما داتش الاستقلال تاعها وماناش مستفادين من الثروة. هذا اكبر دليل، اكبر دليل ماناش مستفادين من الثروة تاع البلاد تاعنا، مازال مستعمرين، عاطينا استقلال مزيف. الاستقلال الحقيقي هي قيام دولة الحق والقانون اللي مات عليها الشهادة، هي الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية، ماشي المافيا هذه. هذو المافيا اللي مستغلين المؤسسة العسكرية واللي défendi عليهم ربي يحشرهم معاه، ربي يحشرك معاهم ان شاء الله. هذه هي. بارك الله فيك، الله غالب، بارك الله فيك خويا. انا زوج كلمات. انا بالنسبة لي ان شاء الله ربي يحشرني معاهم وما يحشرنيش معاك انت اللي راك تهضر. انا هذا مجرد رايي على كل حال، واسمح لي يا خو. معليش رفيق، معليش صح رفيق، معليش خويا، معليش. يا اخي مجرد راي. تفضل خويا. ان شاء الله ربي يحسننا من السلمين. بوسي بغيت نسمع فرصة لا بغيتو ربي. يا السلام عليكم خوتي، غادي نسمعوا فوق اوكاب صدق عليكم احترموه. غادي نسمع له، راه كبير في ال live ما هضرش. نحترمه، انا ما جرحت فيه ما والو. انا قلت بالنسبة لي ان شاء الله ربي. رفيق رفيق، ما تباصيناش برك. هذا ما كان. المهم رفيق اصبر خويا، رفيق اصبر معليش، خلي فورس او بوبل شو يهضر، خلوه يهضر شو. السلام عليكم، حياكم الله وبياكم، جمعه مباركة ان شاء الله. نقولوا حنايا دولة مدنية ماشي عسكرية، واللي يفهم باللي رانا كي نقولوا العسكر راهو موش الجيش تاعنا. أنا في أهلي راهو عندنا تقريبا فايتة من 200 اللي راهم في الجيش يخدموا كما يقولوا حنايا عمال، موش حنا نهضروا على الطغمة العسكرية اللي حكمت البلاد من 62 ليومنا هذا. وروحوا للخطاب تاع خالد الجزار اللي قال لهم في الجزائر عمره ما كانت انتخابات والجيش هو اللي كان يعين الرؤساء. دول العالم كي نقولوا احنا بضع من دول العالم عندها كيما يقولوا المافيا، احنا عندنا مافيا عندها بلاد يعني، وبان الحق. انا في كيما يقولوا احنا في les gestes هذو اللي شوية مبردعين ويبقاو خاوتي، تحديتهم قلت لهم والله يخرج كيما يقولوا حنايا من السجن صنصال وكيما يقولوا انتم صغيرين. هذه كنت متاكد منها، هي قضية وقت برك. والله لا طلقه تبون على يد صغيرة. يا خوتي يا خوتي، او كيما يقولوا حنايا اي فرنسا اللي décidات وماهوش المانيا، والله ما هي المانيا. واش هي يا خو؟ ما تحلمش يا خو، ما تحلمش يا خو، على ما طلقوش كي demandاتو فرنسا يا خو. استغفر الله يا ربي. رفيق الله يرضي عليك، قلت لك ما تقاطعهش رفيق. رفيق رفيقك تبقى خويا وما تقاطعنيش يرحم والديك. والله العظيم فرنسا اللي راهي décider لحد الان، والله ما دير حاجة في الجزائر خاتمه تفوت على الاليزي، هذه يديوها في يا والله سبحان الله العظيم. ودرك تشوف كيما يقولوا حنا بعد هذا القضية هذه، درك تشوف les OQTF تاع الجزائر كيفاه يبداو يحاوزوا فيهم، وكيما يقولوا حنا بالتواطؤ مع النظام الجزائري، وحنا مع بعضنا خوتي من هنايا كيما يقولوا الاخر تاع العام تشوفوا القضية كيفاه. حسبنا الله ونعم الوكيل. الناس راهي عندها 30 سنة ما دارت والو، راح يصلي صلاة الفجر راهم مازالوا في السجون للدرك. هذوك ما غضوهمش، عنده أكثر من 80 سنة. هاي الصورة تاعو كيما يقولوا خرج ولده يهضر عليه، ما قالوش هذا الإنسان هذا 80 سنة نقدروا نطلقوه، سال سال يطلقوه، هذا لا. حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم خوتي. بارك الله فيك فورس او بابل. اوشن تفضل، تفضل نور الدين. خويا. طرطقها نوردي، روح نوردي. بما يخص نقولوا هذه اللي المانيا اللي طلقاتو ولا فرنسا، حنا نشوف، انا نقول لك من بين الجزائريين الاحرار اللي دخلوه، اللي دكوه في الحبس. النظام الجزائري كان معول هذا نقولوا البدعة اللي عمرها ما صرات، كان راح يدير العفو، اذا تذكروا العفو تاع ال réveillon، في ال réveillon تاع 2025 كان معول يطلقوا فيه، ومن بعد كان معول يدير له في العفو الرئاسي تاع 5 جويلية هكذاك. الحق لحقت، نقولوا الدعوة راهي، يقولوا راهي في خطر، لان النظام الجزائري راهو في محك. وهذا نقولوا السياسه ما عندها، السياسة الشرف على بالهم. نقولوا الجهات الخارجيه، فرنسا واللي داير بها فرنسا، كي تتكلم على فرنسا ولا تتكلم على المانيا كلهم يمثلوا الاتحاد الاوروبي. هادو كي تهضر على فرنسا ولا المانيا كلهم يمثلوا جهة واحده. هذا الاتحاد الاوروبي عندها 6 شهور تكلموا على بوعلام صلصال وعلى تجديد، تكلموا وطالبوا بالافراج عليهم، حقوق الانسان. واما نقول لك هذه البهرجه السياسيه توري لكم بان الجزائر راهي تطبع 100%. واذا والاخ قال لك ماهيش عسكريه، لو كانت عسكرية والله العظيم ما تشوف هذه الوجوه يطلعوا للساحه، من بيناتهم هذه ابتسام حملاوي. ابتسام حملاوي هذه دوك اذا انت هذا نقولوا احنا كي نهضروا على المراة نقولها هي مخلوقه ربي، هذه مخلوقه تبون، هذه خلق لها واسمه، هذه بشهادة وزير الداخلية ووزير النقل اللي قال لهم هذه ابتسام حملاوي هذه خلق رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون المرصد الوطني للامداد ولا مانيش عارف، هذا عطاها منصب ثاني، عندها رئيسة الهلال الاحمر ورئيسة المرصد الوطني اللي مانيش عارف واش المخلوق اللي خلقها. وهذا نقولوا هذه ابتسام حملاوي من الهاله، هذه الهالة نقولوا تاع العنف اللي قامت بها، اللي حتى دخلت ناشطين جزائريين دخلتهم السجون. انت هادو ما اللي دخلتهم، هاد نقولوا هاد الاجراءات هادو اللي علاش دارت هاد الهاله، هذه الهاله تاع العنف، علاش؟ باش نقولوا تدخل في الطبيعي يا شيخ. حنا دوك كي تسمعوا انتم بالهلال الاحمر، الهلال الاحمر حنا ما فين نسمعوا فيه يدير الاعانات في غزه، حنا في غزة نسمعوا غير الصليب الاحمر، فهمت؟ le croissant rouge، ها فهمت؟ هذا نقولوا التطبيع، وهذا باوامر رئيس الجمهوريه. حنا هذا رئيس الجمهورية نقل خرج مصطلح جديد اللي ما كانش نقولوا في السياسه، كاين مصطلح التطبيع. حنا الجزائر ضد المغرب وضد هدايا واسمو صلصال، ضد التطبيع وما عارف ومع المخزن ومن هنايا. بصح تبون، عمي تبون خرج لنا الانبطاح، التقنبيع، هذا المصطلح الخطير. هذا المصطلح انك تكون عندك رئيس ويمثل جمهوريه. احنا ماناش مملكه، حنا كأنا كجزائري وانت كجزائري عندك الحق تنتقد وتدافع على الجمهوريه. هذه الجمهورية واللي ولات في اعزكم الله، ولات واش تقولها، ولا انسان يحشم يهضرها. اول جمهورية في العالم تعطي، سبحان ما نقولش عطافه، ما نقولش عطافه، اول جمهورية في العالم تمد، وكاين اول مملكة في العالم تمد هي الدولة السعودية تمد، وحنا الجزائر جينا. بقرة حلوب، بقرة حلوب. حنا عطينا اوشن، حنا عطينا الاثيوبيا مليار دولار باش تبني سد وتعطش المصريين، راك فاهم؟ شوف اثيوبيا، لبنان، واسمها فلسطين، هذه محمد هذا واسمه هذا احمد مانيش عارف تاع عباس، احمد عباس، وزيد لها تاع تونس، المراوي واسمها الصومال، رئيس الصومال. يجيك انت يا رئيس الصومال في السمانه هذه، رئيس الصومال الثاني بلاد فاسد في العالم الصومال. ما من ولينا نديروا العلاقات. الجزائر تكاليفات la coupe du monde، الشعب الجزائري ما احتفلش. هذا شوف هذا تبون، هذا ما كانش واحد فاشل حكم نقولوا الجزائر كيما هذا. وشوف والعماله ظاهره خويا بالادله. وشن؟ وشن؟ والله راك تهضر واحد المصطلحات راني. كما قال عادل امام. ماشي دور لطفي، مصطلحات ما والو خويا. لطفي انا ماشي نشرة الثامنة باش نزوق لك الوقائع خويا. هنا راك في الراي الحر. هنا نقولها لك كيما شفتها وكيما يشوفوها. ما يجمعش. وهنا خويا ما تخلعوش الجزائريين. لا بيجمع قوي خويا، ما تخلعوش الجزائريين. لا بيجمع قوي قوي. مين راه يجيب معلومات هذه دوك؟ انا ما فهمتش. انا كيما الجزائريين. شوف دوك نقول لك مين راه يجيب معلومات. دوك هاك قال هذه مين راه يجيب معلومات يا خويا. شوف رانا نلاحظ تراجع وتقهقر في الدبلوماسية الخارجية للجزائر. كاع القضايا اللي كنا واقفين بهم امام الراي العام خسرنا فيهم خويا. ما نكذبوش على روحنا. بما فيها خويا، بما فيها القضية المفصليه اللي رجعها تبون، قضية الصحراء. قال الصحراء الغربية هي قضية الصحراء تاعنا. خليني الرئيس تبون، الرئيس تبون قال لك قضية الصحراوية قضية تصفية احتلال. اما وزير الخارجية احمد عطاف واش قال لك؟ هذا شوف، هذا احمد عطاف الكلمة يدي عليها مليون دولار. في بعد نقولوا اعلان، نقولوا الحكم الذاتي تحت السيادة، سيادة المملكة المغربية. وحنا نعرفوا كما يعرف تبون وكل جزائري ان السيادة المغربية، خليني السيادة المغربية هي سيادة صهيونية اسرائيلية اللي تحكم في المغرب. شوف والله الا عندك نظره تحت السيادة الصهيونية. شوف اوشن محدودة. اوشن والله الا عندك. سامحونا خوتي. خالد تفضل صاحبي، تفضل خالد. الوقت كمل، الوقت كمل والله. لا موراها كاين رفيق، من بعد لا تقدس الا الله، من بعد محمد دخلي. كمل كلمة في 30 ثانية خويا. هنا هذه القضية الفلسطينية، القضية الصحراوية اللي كانت قضية تقرير مصير الشعب الصحراوي ولات قضية تصفية احتلال. اما قضية فلسطين الحبيبة اللي كانت قضية تصفية احتلال ولات قضية تخلوها علي انا، على عمي تبون. فهمت؟ هذا هو التطبيع. واما في نقولوا بما يخص بدي نعرف لي راك غير تخسر في هذا، بما يخص وزير الخارجية لطفي عطيتك اثبات، قلت لك يا ابو عمار en personne ياسر عرفات قال لهم خلوها عليا كيما هكا في التسعينات، قال لهم خلوها عليا انا ندبر راسي. خويا على احمد عطاف، هذا كلام رسمي راه مسجل. واش قال بعد نقولوا قرار مجلس الامن؟ واش قال لك؟ قال لك الجزائر ليست طرف. تعرفوا شنو ليس طرف؟ ماناش طرف، واه بالسيف ماكش طرف. تخسر على يما تيما يا يما تيما الغربية مع المغرب. وين راهي؟ سمحوا لي خالد باقي هضره خوتي. هذا خالد خوتي احترموا ال live، راك تهضر. خوتي احترموا ال live، لطفي احترم ال live، صدق عليك. وزاد يقول لك الغبي لا راي له، الذي ليس لا راي له، الذي ليس. اوشن صدق عليك، معليش اوشن، خلي خالد يهضر. اهلا بكم الناس. تفضل خالد. ابراهيم احكي لي على تندوف واش راه دوكا المصير تاع تندوف. تندوف واش راه دوكا عليكم. خلوا 170,000 لاجئ. قلت رفيق يا اخو، قلت رفيق ومن بعد ولات خالد. عاودي قلت لنا خالد وموراه رفيق، قلت كيما هكا. خوتي سمعوني، تندوف راه عندك جماعات مسلحة دروك، صاي مليحة كيما هكا، راه عندك مسلحين داخل الوطن. تدخل في قانون الإر، تدخل في دول الإر راعيه للإر. صحيح، بارك الله فيك. وغادي يدوروا على النظام تاعك، يبغوا يستقلوا بتندوف ودوك تستغل عليها. تفضل خالد، تفضل. والله الجزائر لازم. ويا اوشن ماذا بك صلي على بك، خلينا نهضروا ولا ننزلوا كاع خطره واحدة وهضر روحك. تفضل خالد، تفضل. شنو غادي قاطع؟ اخي نهضروا كما قال لك جماعيا، لازم واحد يتصنت الواحد كما واحد يصغى الواحد، واحد يتصنت الواحد. والله يا اخي الجزائر اصبحت ما عندهاش وزن وثقل في العلاقات السياسية مع دول العالم. علاه ولات كشغل تلوم الدول، انا ندير معك علاقات بصح لازم تحترف بالصحراء الغربية وكذا وكذا وكذا. يعني الا بغيت تكون معك علاقات نعطيك الدراهم، نشريك بالدراهم، بصح لازم تحترف بسياده الصحراء الغربية. انا هذه الصحراء الغربية ولا لبنان ولا اثيوبيا ولا الصومال ولا اي دولة اللي راهي تجي هنا باه تطمح في الجزائر تدي دراهم وتروح هنا. روحوا شوفوا العواصم تاعها مثل لبنان اللي عندها بيروت هي افضل من العاصمة الجزائرية. العاصمة الجزائرية لو كان نجو نشوفوا في القصبة تاعها، يعني بناءات هشه، بناءات من العهد العثماني. يا ودي خوتي والله لا وتوجعوا القلب. لطفي صدق عليك، علاه خوتي راكم تقاطعوه، علاه ماشي كي تخلوه يكمل كلمته بعد تهضروا à l'aise، علاه لطفي علاه ماشي والله والو خويا. انا توجع القلب، انا توجع القلب والله. انا اسمعني، انا évité، انا نقصت روحي وراني خالكم تهضروا. معليش انا نقصت روحي مانيش كاع نهضر. اعطيني 30 ثانية، خلي خالد يهضر. شوف اعطيني 30 ثانية، باغي ننزل اعطيني 30 ثانية. شوف خوتي انا باغي ننزل. هيا خلطتوها، شفتوا كيفاه غادي تخلطوها. والله ما والله غير وجعتونا قلوبنا. الاولى كنا في sujet، من بعد ولينا في سوجيات واحد اخرين، من بعد وليتو تهضروا. تفضل خالد تفضل. انا باغي معلومة باللي هذو المليارات الدولارات اللي راهم يمدوا للدول الخارجية باش نشري الذمة من الدول باش يحترفوا بالصحراء الغربية وكذا، يعني علاه ما يستثمروهمش في الشان الداخلي في جميع المجالات، مثل الشباب اللي راهي قاعدة لا خدمة لا والو. انا toujours نكرر ونكرر ونقول باللي الجزائر راه خاصها وخاصها وخاصها وخاصها. احنا ما نبقاوش نقعدوا غير نتكلموا غير على فلان وفلان وفلان. انا تهمني الجزائر بصفة عامة، تهمني اللي راه ساكن فيها، ماشي اللي راه في الخارج انا نتكلم عليه. تكلموا على الشأن الداخلي، يعني الشباب الجزائري راه يعاني. انا هذا المليار دولار اللي راهم مادينه للبنان، يعني العاصمة تاع لبنان بيروت افضل من العاصمة الجزائرية ب1000 مرة. اثيوبيا كذلك، يعني اثيوبيا اصبحت من الدول النامية المتقدمة، يعني اصبحت لها اسهم في الاقتصاد محترف بها دوليا. الجزائر ليس لها وزن حتى في الاقتصاد تاعها، غير محترف به في العالم ككل. يعني النظام اصبح متخلف جدا، حتى في السندات، حتى في جميع الاسهم. يعني بقينا ديما نتعاملوا بالبنك الوطني الدولي والوطني. السلام عليكم. والسلام عليكم. انا لما نتكلم بارك الله فيك، ما كنتش الهضرة. صحيح بارك الله فيك خوتي. ديروا ال mute، خلوا رفيق شو يعطينا كلمته دروك. تفضل كرفيق، تفضل خويا رفيق. الو، ماشي الدور تاعي دوكا. ما حضر محمد، اصبر خليه محمد خليف. معليش خويا محمد غادي تهضر انت موراه. تفضل رفيق تفضل. ويا خويا والله حبيت نعقب على خليل هذا اللي راه يقول لك مليون دولار يمدوها. يا خويا هذوك البلدان ملي خلقهم ربي وحنا نوكلوا بهم، ما توكلهمش نتايا، توكلهم الامارات ويكملوا كما يقول لك يوكلوهم اليهود. غدوه لو كان كما تقنبل غير في البلدان اللي لاصقين فينا تقدر انت النزوح تاع الشعب ديالهم. بغيت نسقسيك هذه حاجة برك حبيت نهضرها. هذه في هذه عنده الحق. واش دخل هذه في هذه يا خويا؟ واش دخلك انت؟ خليه يهضر، خليه خوتي على ما راكوش بيتسكتوا الله يرضي عليكم. غادي نيقعد يقاطع، غادي ينزل، غادي ينزل نيقعد يقاطع ينزل زعما متالي. انا ما كان ما دخل، خلينا نهضر، خلوه يهضر. السيد راه مصباح يقارع، خلوه يهضر. روح يا خويا. انا الحرية تاعي يا خويا، الحرية تاعك تخلص وين تبدا تاعي، وتاعي تخلص وين تبدا تاعك. خليني نهضر مجرد رايي يا خويا العزيز. انا نحب الجزائر كيما راهي هكذا، انت تجيناتك يا خو، انت ما حبيتهاش انا نحبها يا خو. اقول لك جوج كلمات هذوك تهضر عليهم، خلينا نهضر يا خو. انا ما قطعتش خويا العزيز. خالد كمل رافع كمل يا خو. انا راح نقول لك جوج كلمات يا خو. انت راك تنتقد غير اللي ما بانتش برك، راك تقول انت كما يقول لك القصبة تاعنا، انت شكل كما يقول لك les appartements اللي راهم يمدوهم للمصاغر، يعني كما يقول لك غير في التليفون يدي appartement. ولا رفيق اسمح لي غير دقيقة الله يرضي عليك، اسمح لي. طلع الجي، طلع لا تقدس الا الله، طلعه. كمل رفيق كمل. تسمع خويا العزيز، انا يا خليل والله غير حبيت نقول لك حاجة، انت مازال ما ذكرتش. شوف عبسة مليحة في الجزائر ما ديكلاريتهاش، انت ما راك تشوف والو يا خو. les projets اللي كانوا حابسين في وقت باكي في وقت اسمه كاع démarra خويا، l'autoroute هادي، les ponts، les passerelles، الحالة، البنيان راهم يدخلوا في الانترنت كما يقول لك، يدخلوا الزواوله. انا كيما راني نهضر معاك انا رانا في بلاصة يا خويا كانت معزولة كاع يا خو، électricité ما تنقطعش دوك، الانترنت كاينه، حاشاك l'assainissement بلاصة. على تشوف الحبايس غير اللي عيانين خويا العزيز. انا ملي راني في واجب ما قطعتكش خويا العزيز، ما قطعتكش، خليني نكمل الهضرة وبعد تهضر خويا العزيز. خالص صدق عليك. انا خوتي وراني داير ال mute، على ما تقدوش تصبروا، صبروا شوية خلوه يهضر. سبحان الله. ها خلوه يا هو راه باغيها هاك. يا خو رفيق بقيت لك دقيقة صاحبي، هضر باش خلو محمد دخلي في يهضر، وها راهم شاشرة طلعوا مورانا. انا نستعرفوا بحاجة باللي الجزائر صح فيها نقائص وما نقولوش ما فيهاش، بصح يا خويا فيها العيب وفيها عبسة شابه خويا العزيز، او يهضروا كيما يقول لك غير النقائص خويا العزيز، او يهضر كيما يقول لك حرية من الحرية. les dirigeants تاع فرنسا اللي نهار خرجوا قابلوهم بالبوس يا اخي، قابلوهم بالمطرق والعالم كاع يشوفوا طاولهم الحق ليهم خويا العزيز. فرنسا يا اخي دولة كيما يقول لك تاع قانون وتاع حق وتاع دستور وديمقراطيه وكذا. les dirigeants كي كانوا يخرجوا واش كانوا يديروا فيهم يا اخي؟ ضربوا فيهم بالمخبط خويا العزيز، عقبوا الحبس وداروهم كاع هذوك. على ما تهضرش عليهم، تهضر انت غير على الجزائر تقول لي يخرج يطير راسو خويا العزيز. حنا صح نهار كاين نهار ما كاش. انا نستعرب بحاجة خويا العزيز، القافز في بلادنا ياكل الخبز يا خو. انا نشوفوا فيهم، راح نهضر لك كلمة ونهبط خويا العزيز، انا نشوفوا فيهم راهم يعمروا راسهم ب 300,000 غير ينوض من عاس يعمر راسهم. صحيت رفيق، خلوا محمد دخلي في يهضر لا بغيتو ربي خوتي، راه في قريب ساعة ما هضرش. تفضل خويا العزيز. راه محمد دخلي ما هضرش في قريب ساعة. راح نمد له اسئلة يجاوبني في وقتي انا نسمح لك ليك رفيق. صحيت، لا تقدس الا الله. صحيت، كي يجي وقتك وجاوب. ما نهبطش خويا العزيز، خلوا محمد دخلي في يهضر. خلونا نهضروا خوتي، خلونا بالله نحترموا الوقت. 5 دقائق ديالي نهضروهم، 5 دقائق تاعك هضرهم، وحنا نتحاوروا بيناتنا. محمد دخليف ما اسمح لي ما تقلقش، رديناها 3 دقائق. والله خويا العزيز، والله الجزائريين والله ما نكرهك ما والو، والله غير بارك الله فيك رفيق، وان شاء الله كما يقول لك يرجع دولة القانون ودولة الحق. هذا ما كان بارك الله ماشي لازم نديروا هكا تسقم البلاد. الله يحفظك رفيق، بارك الله فيك. محمد خليف اسمح لي غادي نردوها 3 دقائق 3 دقائق باش تدور ليه معليش خويا. معليش تفضل. من 43 ل 46 معليش 42 راحت. شوف خويا العزيز، انا حاجة نرجع للنقطة الاولى كاع. النقطة الاولى ونتكلم على المؤسسة العسكرية ونبقى نشدلو في النقطة هذه بالذات. حنا كما قال خونا اللي هبط زوج كلام هبط، قال لك حنا ماناش دولة عسكرية. الدول العسكرية هي ايران، كوريا الشمالية، الاخرى روسيا. كاين 4 ولا 5 دول اللي تعترف بالنظام العسكري، يعني نظام عسكري direct. هذه الانظمة العسكرية صنعت طائرات. المؤسسة العسكرية عندها خدمة تكنولوجيا اللي وصلت للتكنولوجيا تاع الغرب، صواريخ، طائرات وما الى ذلك. المؤسسة العسكرية عندها تدفع بالاقتصاد، تدفع بالتكنولوجيا، تدفع بالتصنيع. يعني لما تقول انا دولة عسكرية صح يا خويا، غير كون دولة عسكرية وخدم لي صواريخ تاع 2000 و3000 و18000 كيلومتر، اخدم لي طيارات، خدم لي كذا، تابو ما صنعتوش المؤسسة العسكرية. انا ولد المؤسسة العسكرية كما تقول انت، معليش صنفني منهم، معليش اروح نتكلموا. هذه الدول العسكرية اللي كيما ايران صنعت طائرات وراها تخدم في النووي وما الى ذلك ب 6 مليار دولار، حنا عاطين لك 25 مليار دولار. انت تتكلم تقول الجيش ما الجيش والجيش مستهدف والبلاد مستهدفه، ما عليناش خويا العزيز. انا تكلمت لك على المتقاعدين والمعطوبين و250 الف مشطوم من الوطني الشعبي. هادو شكون شطبهم، شكون ظلمهم، شكون حقرهم؟ هادو المتقاعدين اللي راهم يطلبوا اليوم شكون اللي اساء للمؤسسه العسكرية وللجيش اللي هو مؤسسة من مؤسسات البلاد نقابلوا بها اي دولة قريبه ولا بعيدة. حنا نفتخروا بانفسنا كعسكريين، وماذا بينا تكون عندنا دولة قوية عسكريا وما الى ذلك. لكن انت راك تتكلم وتقول دولة عسكرية والعسكر والجيش مستهدف، شكون اللي ضرب الجيش اولا؟ شكون اللي يحاول في هذه القيادة اللي هاربه كل يوم؟ شكون هالفوضى هذه؟ شكون مسؤول الفوضى هذه اللي كل يوم نسمعوا ولينا تبهديله؟ قبل هذه التبهديله هذه ناصر الرجل هرب، فلان هرب، قائد الدرك الوطني هرب، اللي يجي اللي مش عارف انا اللي شاف ريجو يتبدلوا، كل اسبوع يبدل اللي شاف ريجو، بدل فلان بدل علان، يعني فوضى. رانا عايشين فوضى صح. كما قال واحد من قبيلة، قال لك انا مانيش معارض. واش نعارض؟ كي تكون دولة نعارضها، ما عندكش دولة باش نعارضها. انا هنا خرجت من المؤسسة العسكرية وانا وين تدخل في المعارضة؟ انا كي نعرف اش كاين واش ما كاينش ندخل معاك في المعارضة. ما شفتش انا من حقي نعارض لانه شفت ونعرف وقادر نهضر، وكاين امور ينقالوا وكاين امور ما ينقالوش. راك فاهمني خويا العزيز؟ مالا خلينا هنا برك. 25 مليار دولار راهي ميزانية نتاع 5 6 دول افريقية. انت في بلادك، من النقطة الثانية، أنت في بلادك تدعم الشعب نتاعك، لو كان ما تدعملوش الخبز والحليب، الخبز والماء، ماشي الخبز والحليب لأن هذاك مش حليب، لو كان ما تدعمش أنت باعتراف الدولة، الخبز تاع الشعب نتاعك تقدم له دعم في الخبز والحليب، تروح تساعد أنت إفريقيا. أنت تحب تقول لنا، أنت راك تقول للعالم باللي أنا ندعم، أنا نقدم في دعم الشعب، الشعب نتاعك يا دين الله لو كان ما تقدملوش دعم في الخبز والحليب، في زوج مواد أساسية خبز وحليب ما ياكلش، تروح أنت تعاون لإفريقيا. واش من سياسة عندك بلي مليار دولار؟ ولما يقول لك 200 مليار دولار مساعدات لاثيوبيا ولا للصومال، ها شكون يضمن لك باللي 200 برك؟ شكون ما يضمنلكش باللي مليار وجمهور 3 ملاير؟ الناس راهي توزع باسم الصحراء الغربية والخرطي هذا وما الى ذلك، راهي نوزعوا في اموال الشعب باش يبقاو، ما عندوش شرعية من شوف هذا النظام من المختصر المفيد ماهوش نظام عسكري، ماهوش نظام محمد. خلينا نتكلموا خلاص الوقت، الله يرضى عليكم باش محمد c'est bon خويا، لا تقدس الا الله، عندك 3 دقائق الا بغيت تشاركها مع كاش واحد دبر راسك. راني قدام اخي. لا علي الجزائر اسمح لي، احنا هبطناه parce que شغل قاطع الناس بزاف، هبطناه موراه كاين limite من بعد انت علي الجزائر صايب. صح اعطيني سوا و10 راح دقيقة تاع ستور. شوف رفيق، انا حمد لك وقتي على كل حال، نجري الكلمة تاعي في عجالة ونعطيك وقتي تكلم فيه نتايا باش تجيب على بعض الاسئلة، ما دامك راك تقدس في هذا الرئيس والمسؤولين. انا حبيتك اول شيء مانيش نقدس القداسة، لا ما نقدسوش العباد خويا. رافق ما تشخصنهاش، رافق دوك تهضر خليه يطرح اسئلته وغادي تدي وقتك. رافق معليش ساعفني، رافق ساعفني معليش. ماشي ساعفك انت، نقولوا انت ساعف العباد عرف واش تهضر، هذا ما كان. انا هضرت 5000 كلمة والله ما رافق ما غاديش نقد نتحكم في سام بني ادم انا، راك فاهمني؟ ولا تقدس الا الله، صدق عليك ما تشخصنش، صدق عليك ما تشخصنش معليش. هذو الناس اللي راهي يتسائلوا علاش راهم يتمدوا في اموال الجزائريين à gauche à droite، لازم تفهموا بانه هذا النظام ما عندوش شرعية شعبية يا خوتي، لازم تكون عنده شرعية دولية يشريها بدراهمك يا خوتي، بدراهمك يشريها. اما انا كي نتكلم على رئيس الجمهورية، هذا رئيس الجمهورية وخدام عندي انا، كلام نقدس الى الله، انا اللي راني نخلص فيه. هذا شخصية عمومية نقدر ننتقد، وأنا ننتقد أي مسؤول في الجزائر. أما الناس اللي رفيق وأمثاله، أنا خلاص راح ندير mute، يعني أعطينا المشاريع اللي جابهم المهرج تاعك اللي راك تدافع عليه، تفضل تكلم في وقتي. أخو المشاريع أنا راني وليت Alger Centre يا خو، رانا نتحركوا وين نروحوا نلقاو كيما يقول لك كاع البروجيات راهم يتخدموا خويا العزيز، ولا ما راكش تزيري حاجة واحدة أخرى خويا العزيز، أنا راني نشوف بعيني وراني سمي سمي سمي. وين تسكن انت في Alger؟ وين؟ وليد بير خادم. لا ما تسقسوش وين يسكن، ما تسقسوش وين يسكن، قول له شفت مشاريع. اسمح لي رافق، ما شفنا حتى مشاريع خويا، ما نكذبوش على رواحنا، ما كان مترو جديد، ما كان بيس جديد، ما كان طريق جديدة، ما كان والو. غير شوف غير المشاريع تاع التسعينات وقعدوا يكملوا فيهم. انا اللي مديت اسمعني هذه ابراهيم دقيقة محمد، انا طرحت سؤال، اعطيني المشروع تاع الرئيس اللي راك تقدس فيه وراك تمجد فيه، تفضل الكلمة. المشروع تاع الرئيس، الرئيس راهو يكمل واش خل، الرئيس راهو يكمل واش كلات العصابة، واش حبست كاع العصابة، les projets فوق العصابة. سمي بالاسماء، سمي. خليني نهضر معاك يا خو، خليني نهضر لك جوج كلمات جاوب. انا راني وليد صاي، لا تقدس الا الله، ساعفني وقتك راه باقي لك دقيقة، خلي رافق يهضرها يشوف يجاوبنا يعطينا جوابه باش نشوفوا. والله راني نهضر معاك جوج كلمات والناس يتسمع فيك، انا وليد بير خادم. صح، لا تقدس الا الله، صدق عليك. نكمل، خلي شي يعطينا الانجازات. يا خويا انا نعطيك الانجازات، انت قلت لي وين تسكن، ما يخليكش تهضر يا خويا، يسالك هيا خلاص قلت الوقت كمل، سمحوا لي 3 دقائق هذه كملت. رافق ما عطيت حتى اجابه، ما كان حتى مشروع الى الان، ما عندك حتى تدريب الى الان يا خويا العزيز. اسمعني معليش، غادي تدور تعاود تولي عندك الكلمة، وجد الاجابة تاعك limite. تفضل خوتي. والله ما عنده يا ابراهيم، والله معليش احنا نعطوا، احنا نقولوا يا خوتي صلوا على النبي، ديروا mute شو limite. تفضل limite، عنده الطرح تاعه باغي نسمعه ثاني. تفضل. السلام عليكم. Normalement l'Algérie c'est la Suisse et c'est la Suisse تاع l'Afrique complètement. وهذه 50 سنة وحنايا نرميو دراهمنا في بوليزاريو تاع ودني والمغرب والصحراء، نضربوا على الصحراء، على c'est des détournements d'argent تاع le peuple algérien مصباح يوميا. هذه مليار زوج ملاير راني نشوفوا فيهم، هذه غير الفم يهضر مليار، اكثر من نص تريليون راحت في وقت التبون. نص تريليون واش درنا بهم؟ ما درنا 500 واش درنا بهم؟ هي داروا حفايز وين امي détourner l'argent وتبويض الاموال، ماشي يعني نهضرها l'un des premiers يبيضوا الاموال c'est l'Algérie في le monde. هاي فاهمها لي. اما انجاز، اما زوج طرقان انجاز. عطيني حاجة برك، الصحراء الغربية كانت اول مرة جابوا لا يا رفيق، خليه يكمل يا رفيق، غادي ينزلك باطل. غادي تنزل باطل، خليه يهضر يا خوتي، علاش تقاطعوه؟ السلام عليكم، انا نهبط يا خو، نهبط وحدي، انا ماكش مطلعني في الجنة على كل حال. صحيح، والسلام عليكم. ما قلتلكش راني مطلعك في الجنة، غير انت بغيت تقطع كلمتك، خلي السيد يهضر، علاه ما تخلوش يهضر؟ في وسط الرجال ما تهضرش كلمة عيانه، هضر انا نحترمك. ريح ريح من فضلك، صقع عليكم صقع عليكم، خلوا limite يهضر اللي بغيتو ربي. Normal، فهمتني، le PIB ديالك تاعك كاع ميت، le dinar تاعك ما هو évolué في حتى حاجة في حتى دولة، اللي بيوم ما تقدرش تبدل دراهمك. هيا فهمني الانجازات. Limite انا نزيد نخلعك، نزيد تونس ني يقول لك صديقاتنا وحبيباتنا، قسما بربي ما كان bureau de change يقبل دينار. روح. بارك الله فيك. في ليبيا، اصبر، كنت في ليبيا، les bureaux de change قال لي واش ندير بدراهمك؟ قال لي كان ماشي انت يقول شي يعرفني وبعثني فلان وفلان، والله ما بدل دراهمي. هذيك ما عليناش، كلش عبالك كل حاجة غالية في l'Algérie ب un point وين نتايا ما تقدر لا تشري لا امور عادية في الدنيا، عادية في n'importe quelle دولة، انت ما تقدرش توفر روحك الاكتفاء الذاتي تاع la semaine، تاع نهار ديالك. C'est pas normal. Normalement حنايا من البيترول والغاز والثروات اللي عندنا، بلا ما نعاودو نهضروا، normalement الصحراء، normalement basé روحنا على الزراعه، ما بازينا في حتى حاجه. قاعد نضربوا على فلتان وفلان والمغرب، وطاحنا مع المروك، détournement total مع المروك، وعلى جال واش؟ هما détourné des milliards على des comptes offshore. خلاص ما عليناش، هضر على ولاد فلان وفلان عايشين في امريكان، هضر على Club des Pins اللي راهم ياكلوا ويشربوا فيها gratuitement، وانت راك تضارب على امور تافهه. راك فاهمني، راك تضارب على امور تافهه. Normalement حنا نقارنوا مع الدول البتروليه كيما السعوديه، كيما الكويت، كيما البحرين، كيما des grandes puissances. L'Afrique، l'Éthiopie راهي خير منك، Côte d'Ivoire راهي خير منك، تونس خير منك، المروك خير منك، ليبيا خير منك في الدراهم. عمله تاع بوركينا فاسو خير منه. بوركينا فاسو، des pays Europe، des pays africains s'émergent، راهم يميرجيو باش يروحوا، راهم يروحوا le franc français، راهم يتنحم ال franc français، راهم يجيبوا le dollar. مازال تهضر لي على، مازال تقول لي حنا دولة عظمى، دولة عظمى، ما كان دولة عظمى. هذا تشكيل باش يخلعوا في الشعب الجزائري مسكين هدايا، باش يقول حنا دولة عظمى. ما قلتش دولة عظمى، دولة عظمى حقارة في بلادها. شوف، درت ChatGPT، قلت لها السلاح اللي شراتو الجزائر لمن؟ قالت لنا uniquement للبلاد في الوسط، ماشي على باش دير زعما دير حتى تحارب دولة. ما نقدروش حنا نحاربوا دوله. راك تشري دراهم، détournement d'argent، ما عندك شحال يدير missile، شحال تعرف شحال يدير missile؟ و ChatGPT مصدر، ChatGPT مصدر. صح اخويا، علاش قطعت لك كلمته اخويا؟ بقيت له دقيقة ودوك تهضر، ما تقلقش ما تقلقش. مو تلمسان دير mute خويا. ChatGPT كاع ماشي مصدر. يا غادي تنزل يا ربي سيدي. تفضل limite حمبوك، تفضل كمل. فهمتني، ايوا اللي يحب البلاد تاع الصح ما يكومبورتيش روحو تاع انسان قوشي. انا الجزائر تاعي، حطها بوتفليقه، حطها لهم في راسهم، قال لهم l'Algérie elle est à moi، l'Algérie تاعي ملكي حتى ما يتملك. حنا c'est des fonctionnaires d'État، هادوما اللي تاع ال ministre وال député والدنيا وال président lui-même، c'est des fonctionnaires d'État، ils se comportent comme un président اللي développer البلاد. انا ما نحوش على فلان ولا فلتان، ومازال نهضروا على المجاهدين ونهضروا على عيب يا اخو. خلاص، les مجاهدين يعطيهم الصحه، بارك الله فيهم والسلام عليكم. ربي يحفظك limite. يعطيكم الصحه. تفضل علي الجزائر، تفضل. السلام عليكم، السلام عليكم. ما نقبلش واحد يقاطعني كيما انا. Limite، الله يعطيك الصحه، راك في السرت غاية الغايه، ونتمنى زعما داعم للنظام يقد يجاوب عليه ويرد عليه على شرف صاري في الوضع الاقتصادي. تفضل علي الجزائري، تفضل. السلام عليكم. تقاطعوني صح، نكمل لك عند وين بدا هذا limite. هاد الجزائر لقيتو فيها غير السلبيات، ما كاش الايجابيات اللي ما راكمش تشوفوهم ولا ما باغيش تشوفوهم. كاين حاجة يا ما تشوفهم يا ما باغيش تشوفهم. ما تروحش limite، ما تروحش limite. معليش، انا نسحق تاني هذا خليل، نتحداك تعطيني هذه 200 مليار ولا 2 مليار ولا مش عارف اللي قلتها للبنان، قالها لك المخزن المروكي، جبها تحكيها لي تحكي بعقلية المروكي. لا لا، اسمح لي علي الجزائري، اسمح لي اسمح لي اسمح لي اسمح لي اسمح لي. وزارة خرجت en personne، ما تدخلوش مغرب، صدق عليك. اعطيني اعطيني اعطيني. وزارة خرجت en personne صرحت فيها، تبون en personne خرج صرح بها. نعم الشيطان، كمل كمل. قلت له ما عجبكش الحال، خليني نهضر. الجزائر عجبك الحال يا خو. اغلبية تاعهم رفيق، اغلبية هنا، اغلبية يا المغاربة يا عندهم حاجة مع العصابة ونقلعوا لهم الخير، من يقلعوا لهم الخير كلمة المغرب يا اخو ما عجبوش الحال عندنا ساعة. خوتي ما تدخلوناش في المغرب parce que راه نقول لكم انتوما راكم دايرين مشكلتكم كاع في المغرب. انا قديش نسمعكم. كمل خويا كمل. انا كي نحس كي تدير لي كيما هكا نحس باللي راني مقوي عليك وغلبتك وراك تتعرع. لا قلت مغالطة، اسمح لي. لا اسمح لي مغالطة. لا انت اسمح لي. نتحدى. صح اسمح لي. نتحدى انا اللي يجيب لي باللي الجزائر عطات 200 مليار للبنان، هذه خرجت من عند المغرب. في القمه العربية، في القمه العربية. اسكت انت مروكي. خليه خليه يهضر ساعفني. خليل غادي موراه انت تهضر ورد عليه صاي. خليل انا ما هضرتش معاك ملي كنت ساكت. علي جزائري. كمل خويا براحتك كمل. الميكرو ما غلقتاش وكنت ساكت ونصنت ياك. انا نتحداك علاه ما شفتوش المنجم الفوسفات وغار جبيله تاع شكون اللي حياة من بومدين للتبون؟ مانيش ما نقدرش انا هادو ماشي انجازات. يا حبيبي دخل لك مليارات دولارات تقول لي جبيلات خلقه ربي خلقه تبون. بصح اسمح لي كمل الهضرة تاعو يا العزيز، كمل الهضرة تاعو راكم. يا حي شوف رفيق، شفت كي تحرحروا كي ما يخلوكش تهضر، كي تحرحروا خليني يا خو ما نكذبش عليك، انا وليد الجي وليد العاصمة خويا العزيز، وليد بن خادم وزايد البيار كيقول لك انا وليد بعينينا مالك، نشوفوا بعينينا مالك، نشوفوا بعينينا. شوف رفيق خويا، شوف فيا كاين مراركه زادوا معايا في وهران، هنا في وهران زادوا معايا، وكاينين خبز تاع البلاد وكبروا وقراو وراه عاطينهم ديال les appartements دروك، بصح كي تلعب l'Algérie contre المروك يسيبورتي المروك. خلينا من هذه نعرفها صح، خلينا منها ما عليناش. انت تقول لك انجازاتها من وين؟ من اللي الرؤساء اللي جاو ما كاش اللي هز منجم غير جبيلات والفوسفات في تبسه. ها واحد انا من وهران، نروح شوف الطريق اللي داروها، طريق troisième هنا تاع ال quatrième boulevard تاع اللي طلع في طريق ال port. شوف التوسعة تاع ال port تاع وهران. قول له شحال من accident شحال من accident قلت لك accident دخلتونا les accidents. لا قول لي اخويا انا ثاني نسكن في وهران، اسمح لي محمد. أيوة. نسكن في مديوني في دوار شراقه، صاي نسكن في مديوني في دوار شراقه مليحة كيما هكا vrai ود وهران. واسمعني انت وهراني راك تقول وهراني وراك شاك فيا. قارع حبس والله غير اصلك مروكي. دوار شراقه كاع ملاركه اغلبية. اسمعني هادي، اسمعني هاك هادي، انا كاع ما هضرتش في ال live، انا نهضر دروك، انا غادي نهضر دروك. اسمعني ما هضرتش في ال live. اسمعني تعطيهم في التيبيا كيديروا كيصرا لهم. يسمعني خويا شحال تلعبها مريض غادي تهود. اجي اجي هوده ماش با يسمع. لا ما تهبطوش، خليها يا خويا. هيا ما اسمع، راك باغي تقعد تسمع. اسمع خويا، اسمع يسمع ما تتهمنيش. لا اسمع انت ولد وهران، اسمعني والله غير انت ولد وهران، اسمعني اهدر، راني نهضر معاك، لا دروك شخصنتها عليا. انت ولد وهران كيما هكا نيشان. ولد وهران. هيا اسمعني، غدوه هود للمتحف. نزله صبروا خوتي، صبروا خليل يا خوتي، صبروا خوتي، صبروا باغي نهضر. سبحان الله الله باغي نهضر، ما تعطونيش كلمة، باغي نهضر، باغي نهضر خوتي رفيق، باغي نهضر. احترمتكم كاع، احترموني، باغي نهضر. شوف خويا انت راك تقول انا ولد وهران. رفيق احترمتك خويا، اسمعني كاينه حاجة. رفيق احترمتك، راني باغي نهضر دروك، احترموني صحيح، راني نسمع لكم كاع يا خويا. اسمعني، هذا شخصنها عليا، غادي دروك دوك نبين له بلي انا vrai وهراني عليه، vrai ولد بلاد تاع جزائر، ولد بلاد جزائري. خلوني نهضر دروك، خليني نهضر. هذا شخصنها عليا parce que هادو تعلموا حاجة مغربي. شوف راك تشوف دي التصويره راني دايرها. الا انت راجل غدوه روح دخل متحف احمد، متحف تاع وهران صاي تاع الشهيد، وكي تدخل عند الباب عند الدخلة دور راسك وطلع راسك فوق الباب، غادي تلقى دي تصويره وتلقى ال combat تاع دا السيد صاي بها بال bottes تاعه، سموه بو خاتم قويدر عبد القادر. هذا عمي شهيد، وبويا جدي مجاهد وشهيد، وكان بويا جدي امام تاع زاوية صاي، هو كان يلم المجاهدين. لا، غير هما جزائريين، غير هما اللي انا عندهم الحق. 1902، اسمعني، 1902 لا لا، تحديتني في الوطنية تاعي. 1902، 1902 كي كانت الحمراء تراب احمر، جدي سكن فيها صاي. اسمح لي. ما تبقاش تلعبها لي مريض. هي وزيدك انا اسمعني، انا ولد طفراوي مليحة كيما هكا. حنا من زهانه، عطيتك اصلي نيشان، حنا من زهانه باش تعرف باللي vrai ولد وهران. هاي خويا، هي بردها عندك، مش باش تقول لي منا ولا منا. دولة حديثه. علي الجزائري، علي الجزائري. انا جدي الامير عبد القادر دار لك دولة حديثه. بردها بردها. هاي انا نقول لك طحت مع بنادم زايد في عائلة جهاديه، راك غير تشكل. طفي عليها، طفي عليها. لا لا، طفي عليها. الا انت راجل روح غدوه متحف تاع زبانه باش تفهم روحك انت واش بالنسبة لي انا صاي. انا تخطيت 72. روح روح متحف احمد، روح المتحف الشهيد غدوه باش تعرف شكون اللي ولد بلاد وشكون اللي مروكي صاي، اللي ما تعرفش اصلك. تمروكي. انا نعرف جدي الرابع كيسموه صاي. لا ما تعرف اصلك، هيا روح ضرب على اصلك. اسمعني اسمعني، انا تحرحرتوا كاع كيما هكا، قلت لكم كلمة كاع. لا على خاطرش انت، لا لا، ما تحرحرش ما تحرحرش، انت شخصتها عليا وقلت لي مروكي. اسمح لي، كي تكون انت شخصتها عليا وقلت لي مروكي، انا احترمتكم كاع وما خلي حتى واحد يتعدى عليكم. c'est bon، علي جزائر طفي عليها، خلي خالي اللي يجاوب عليك parce que انت ثاني خالي بزاف. بيك بخالي. خلي خالي. انتم تحرحروا، دوك طيحوني، دوك طيحوني. خلي خالي اللي يجاوب. ما كملتش وقتي انايا وانت بديت الكلمة تاعي. هيا صح، هيا معليش، غادي نزيدك، روح غادي نزيدك 3 دقائق، نزيدك 3 دقائق من عندي، تفضل، نزيدك 3 دقائق خليل، معليش.